ونواصل الناحية القانونية مع المستشارة في القانون الأستاذة قمر الزمان العارم. تفضل أستاذة. وقفنا حدين، قلت لي انت اغلب اسباب الطلاق ناجمه بين زوجين يعني من غير جنسيه. اغلبها قلت لك اللي نلمسه اني في مكتبي شخصيا انه معناها زواج التونسيه باجنبي خاصه في البلدان العربيه، انه هو بعد ما يتحصل عليها وتولي زوجته الكل توفى الوعود وتوفى الغراميات، ويصبح يبحث عن ممارسة حقه في الزواج بثانية، وخاصة الاختلاف في الطباع. نحن المرأة التونسية متفتحة برشا ومتحررة برشا على عكس معناها بعض الدول العربية، فهو يفاجأ بكونها أوفر وهي تفاجأ زادة بكبت وبتصرفات غريبة وطباع مختلفة تنشب الخلافات وتروح هي وتصبح تحب الطلاق. بالنسبة للرجال أغلبهم يكونوا متزوجين بأجنبيات من أوروبا. نعم. واللي يكونوا معناها على حلم تحصيل الإقامة وتحصيل الجنسية وتحصيل الأوراق، فديك علاقة غير ناجحة لأنها من الأول مبنية على مصالح. إذا تحصل المصلحة ديريكت يطلق ويروح يبحث على بناء حياة جديدة مع بنت بلاده، مع العربية ولا التونسية اللي تباعهم تقترب لبعضها واللي يعيش معها حياة طبيعية من غير مفاجآت ومن غير اختلاف في طباع ولا يعني حياة عادية. هذه أغلب أسباب الطلاق، يا من راجل لأنه كمل الهدف متاعه من زواجه بالأوروبية، ولا المرأة لأنها ما نجمش تستحمل طباع مختلفة على طباع بلادها. نعم. يعني هذه الملفات الموجودة بالنسبة لك أنت في معناها في تونس، يعني نحكي على مستوى تونس على مستوى تونس. إذن عندك شي إضافة؟ ما كاش يعطيني كلمة الختام؟ كلمة الختام من المستحسن هو لأني بحثت طويلا يعني قبل هذه بحثت طويلا عن جوانب إيجابية للزواج، نلقى اللي الإيجابيات قليلة جدا اللي مكثرها سلبيات. أنا نصيحتي الشخصية إنه نحاول نحدوا من هالحكاية دي تاع الزواج بجنسية مختلفة عن جنسية صعوبات والزمان طويل. يعني الحياة طويلة، باللي باش تتجاوز، باللي باش تتأقلم، باللي ماكش باش تنجم يا اما باش تلقى روحك تجي على نفسك وتضر نفسك في سعادتها وفي كونك تكون انسان طبيعي، يا اما مش تجيك في البعد على الاهل في الاغتراب. يعني من المستحسن يكون الزواج بينا من نفس البلد وربي يهنينا. شكرا وعايشك اختي على الاستضافة. عايشك، مرحبا بك اخت قمر. تعريج اخير، ثم يعني الزواج من جنسية أخرى من ناحية اختلاف الدين، وثم الزواج من جنسية أخرى بنفس الدين، يعني نفس مثلا اختلاف الدين، أي مسلم بمسلمة، واختلاف الدولة أستاذ، مثلا ما بين الدول العربية نفس الديانة لكن اختلاف الدول، وثم اللي من دول مختلفة اختلاف في الجنسية وفي الهوية وفي الدين وفي كل معنى الحالات حسب الملفات الموجودة عندكم. كيفاش حسب الملفات الموجودة عندنا ما عندناش شكون تتزوج من خلاف دينها. واحد يتزوج بامرأة مختلفة عنه في الدين، هذا واضح بالنص القرآني. نص قرآني: ولا أمة مشركة ولا أمة مؤمنة خير لكم من مشركة ولو أعجبتكم.
ولا عبد مؤمن خير لكم من مشرك ولو أعجبكم. غير مطروحة أنك تتزوج من غير دينك، حتى وإن كان القانون مؤخرا سنها وقال يعني يسمح للمسلمة بالزواج من غير دينها، لكن عاداتنا وتقاليدنا وموروثنا الثقافي والاجتماعي من البديهي، يعني كل وحدة وكل إنسان فينا مزروعة فيه وفون إنه لا مجال إليه. حتى ذلك الذي تزوج امرأة أجنبية بغاية المصالح وتحصيل الإقامة والجنسية وما إلى ذلك، أول شرطها أن تكون مسلمة، أن تحول دينها إلى الإسلام. نعم. غير مطروح الزواج بغير الدين. زواج بغير جنسية ممكن، لكن زواج من دين مختلف لم أجد لها أثرا في الموروث الثقافي ولا الاجتماعي، مهما كان الإنسان غير مطبق ولا عاصي لكن غير موجودة، لم أتعرض لها سابقا. غير مطروحة إنه الزواج من دين مختلف غير دين الإسلام. شكرا لك أستاذة قمر زمان العارم، مستشارة قانونية من تونس الخضراء، على هذا التوضيح، وشكرا لك على تلبية الدعوة وعلى إنارتنا لبعض النقاط من الناحية القانونية. وعيشك وإن شاء الله في لقاء قادم بإذن الله. شكرا أختي هدى على الاستضافة، بارك الله فيك أنت. السلام عليكم. إلى اللقاء. إذن هنا شفنا عممنا من الناحية القانونية، ولكن بالنسبة للأستاذ القانونية لاحظنا، أنا شخصيا لاحظت ممكن القانون يبدأ عنده شوية حدة، يشوفوا ديما الناحية السلبية تطغى أكثر، لكن صحيح ثم تباعد في الحضارات، في الثقافات، في كل شيء، يعني في العادات، في التقاليد، ولكن لا ننسى يمكن تذليل هذه العادات إذا كان اتفاق وتوافق بين الزوج والزوجة. نعالجوا الموضوع، نحاولوا ندرجوا عبر راديو صوت فضفضة من الناحية الاجتماعية والنفسية هذا الموضوع. نحاولوا نتصلوا بالأخت والإعلامية أسينات. صباح النور أخ محمد رشدي. ألو، السلام عليكم أخت أسينات، إعلامية وشاعرة وأديبة. مرحبا بك. أنا يعني نورتنا فعلا. كنت نحدث فيهم الجزء الأول من الحصة كان استشارات قانونية وتوضيح، ونورتنا الأخت من تونس المستشارة القانونية على اللي يعني نتعرضوا لها إثر الزواج وإثر الخلاف، ووضحت لنا العهد يعني ضمن أي قانون يتبعه الزوجان من جنسية مختلفة. احنا توا باش ندرجوا عبر راديو صوت فضفضة يعني الزواج من جنسية مختلفة بين السلبي والإيجابي من الناحية الاجتماعية النفسية، ونحاولوا نذلوا بعض الصعوبات، خاصة بعد تطور التواصل الاجتماعي والإنترنت الذي طغى على الفكر، وبالحق نقولوا قرب بين الشعوب وقرب العادات والتقاليد، وخلى الناس تفهم بعضهم وتكون دولة واحدة ما بين يعني معناها نتقاربوا أكثر. يعني أنت باش نعطيك الكلمة، تفضل أختي العزيزة والإعلامية
أسينات في راديو صوت فضفضة. ربي يحفظك إن شاء الله. تفضل معك الكلمة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نشكر الدعوة الراقية من الأخت الراقية هدى العراء. فقط أعتذر لأن الوقت ضيق جدا. اليوم بداية أسبوع نحن في العمل، ولكن من أجل نحن تواجدنا. الزواج يخليك يا رب. الزواج من جنس آخر، يعني من جنسية أخرى أو أي كان، سواء كان في الدين أو في البلد، فأقول هناك تكافؤ اجتماعي، تكافؤ اقتصادي، تكافؤ علمي، تكافؤ ثقافي. فالتكافؤ في الزواج رائع جدا، يحث عليه الشرع، يحث عليه الأخلاق، تحث عليه الأخلاق. يعني في بعض الأحيان تجد الصعوبات من أتفه الأمور. أنا لي صديقة متزوجة من شخص من غير بلد فقط. كانت تقريبا المشاكل، وهي إعلامية ونحييها لأنها راقية صديقتي، فقط كانت المشكلة الأول على أنواع الطبخ. تخيل الإنسان لما هي ضاع مثلا طاولة تاع الأكلة أو الأكلات الجزائرية نتاعها واش تعلمت في البلد نتاعها، هو يعارض. كانت أكبر مشكلة تقول من هذا المبدأ. يعني أتفه الأمور تجد الزوجين يتخاصموا عليها لأن هناك عدم تكافؤ في هذا الأمر. ولكن إذا كانت الثقافة الدينية والثقافة، نعم، حبيت نقول لك أنه الطعام ليس أتفه الأمور. نعم. الطعام، الطبخ، لا والله يعني الطبخ علم، فن. يعني مشكلة، ولكن يعني في النظر تاعي انا، وش قلت لهذه الصديقة لما كنا نتحاور؟ قلت لها انت بالاستطاعة نتاعك تعلمي اطباق البلد نتاعو، هو بلد شقيق، تعلمي اطباقهم وطبخي له وش اللي يحبوا. ولكن انا حبيت نقول لان هذا عدم التكافؤ في اي شيء ممكن يؤدي الى انفصال الزوجين ولا الى مشاكل زوجيه. فقط يعني نحاول قدر الامكان ان يكون هناك تكافؤ. نعم. وتكون ثقافه. هو الثقافه وش من هي؟ مش قضيه مستوى علمي، لا نقصد بالثقافه المستوى العلمي، لان المستوى العلمي شكل اخر. نعم. ولكن الثقافه هو الانسان يتربى على شيء معين، ثقافه الحوار، ثقافه الكلام، ثقافه تربيه النشء، يعني هذه ثقافات. فإذا نحاول قدر الإمكان أن يكون هناك تكافؤ، والتكافؤ لا يكون إلا بالثقافة تاع الإنسان، سواء كان زوجة عفوا أو الزوج. إذا هناك مشاكل كثيرة جدا. مثلا في تربية الأبناء نجد اللهجة، فأيضا تسبب مشكل كبير، لأنها من أبسط الأمور اللي يتعلمها الطفل. يقول لك الأب، إذا كان الأب والأم مختلفين يعني في اللهجة نتاعهم، يقول كيفاش مثلا هذا الابن تعلم من لهجة الأم. وأنا نعرف، قلت لك هذه عن تجربة، لأن أتكلم عن تجارب، لا أتكلم عن شيء افتراضي. نعم. فإذا هناك مشاكل ولو أنها صغيرة، لكنها تكبر بمرور الزمن. نعم. فإذا نحاول قدر الإمكان أن يكون تكافؤ في الزواج، سواء كان من الناحية تاع الزوجين، يعني البلد او الجنس او الثقافه او المستوى العلمي ايضا او اقتصاديا. يعني في الشرع يقول محمد الغزالي، يقول لك التكافؤ يعني لازم قريب، يعني راح يقول لك واجب. يعني هنا التكافؤ هو اللي يخلي الزواج ان شاء الله يكون استمراريته ان شاء الله ناجحه. فقط راح أقول هذه القصيدة البسيطة. شكرا، تفضلي نوري. لا يهمني هل تقرأني يا أنت، هل تعلم أنني لا يهمني أن أكون غير أكتبك وافي
ولا يهمني أيضا أن أكون أديبة أمتلك قلما خرافي